السلام عليكم، صباح الخير عليكم. حبينا ن proposer يو اليوم les capsules اللور، هذو راهم promotion. هذه كانت دير 130، راهي promotion دايرينها 75,000. هكذا فيها 20 capsules، 20 capsules سما صافي 75,000، تفتح لك كابسيل واحد 3005 هكذاك. هذه l'affaire تاع اليوم، promotion bon prix. هذه المفاجاة اللي قلنا. ميلكا raisin noisette، هذه ثاني راهي promotion دايرينها 3 ب 25,000. هكذا تدي 3 ب 25,000، تفتح لك 8005 هكذاك، واحد 8000 هكذاك promotion. Bon، عندنا تاي بوسطون، هذا ثاني راه promotion، هكذا رانا مديرينو 18,000، هكذا فيه 100 sachets، 100 sachets هكذا. Bon، هذا واش كاين جديد اليوم. هذا واش حبينا. المفاجاة اللي قلنا عليها هي الميلكا 3 ب 25,000 واللور هذيك 75,000، راهي bon prix و bonne affaire الحمد لله. La page كان عندنا فيها خلل تقني، عندنا قريب 3 jours ولا 2 jours ما نقدرش ن partager وما نقدرش ندخلوا ليها، j'espère بالك signal ما نعرف. L'essentiel الحمد لله تريقلت la page، وهذا كل فضل المجهودات وفضل يعني المتابعين الكرام تاعنا اللي يدعمونا بال partage ودعمونا ب les commentaires. يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. في انتظار الجديد ان شاء الله، في انتظار محلكم الجديد ان شاء الله، باذن الله رانا lancer وه باذن الله عن قريب جدا، ما بقناش بزاف، رانا في الروتوشات الاخيره. بارك الله فيكم والسلام عليكم.